روقي، ما يهمك، رح يوقع. ليش آليا وتنو عم يطلعوا ببعض ويضحكوا؟ ما بدك تقراهن للوراق بالأول؟ ريشاب باعتهم، وهذا الشاب ما بيغلط، أنا بوثق فيه. شو هذا اللي عم بعمله؟ أنا عم ساعد آليا لحتى تاخد أملاك أبي. عملت كل شيء بيطلع بإيدي، بس مع هيك ما استفدت شيء. شو بدي أعمل؟ هو ما عم يقراهم. المشكلة ما فيني خبره بالحقيقة. هو قاعد عم يوقع على كل الأوراق. شو بيخسر إذا قراهم قبل ما يوقعهم؟ مشي حالهم. أبي وقع على أوراق الملكية كمان وما قدرت أعمل شيء. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.